السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم اخوان؟ ان شاء الله بخير. درسنا لهذا اليوم هو تكرار محاصيل البركة. مثل ما تلاحظون، بركة العوالق، شعاب مرجانية، كهف السلطعون، بركة مالحة، بيت اليراعة، منجم الأحجار، أو بركة كركند أو أي شيء. نبدأ على بركة الله. طريقة تعتمد على ال IQ. طبعا أول ما نبدأ أنا راح أصور لكم على السلطعون. نبدأ على بركة الله، ندخل على الحظيرة. راح أصور لكم السلطعون ايش قد عندي. اكتب السلطعون. السلطعون عندي 901. راح اصور لكم للاطمئنان. طبعا مثل ما تلاحظون هذا التصوير، عندي 17 دينار و20 ألف. أنا صرفت الفلوس حتى تعرفون جد عندي فلوس بيناتكم. نبدأ على بركة الله. أول شي نجهز برنامج تشارلز، فرغ السلة، فعل ال breakpoint، وتجمع الشيء اللي هو لازم يكون من 10 أو من 8، لازم يكون كامل للجمع. نجمعه، راح يتفاعل معنا البرنامج تلقائيا مثل ما تلاحظون. ندخل على edit request و IMF، ونفتح ال QU وال ID، ال KTY، عفوا ال KTY 10، ننقصها نجعلها 9، إذا كانت 8 تجعلها 7، إذا كان غير شيء تضغط execute. جاك السهم مرة ثانية لفوق، تضغط edit request IMF، عيد الكرر يعني انت بطيء. ال KTY تكتب 9 وتضغط execute. السهم إذا لي جوا، طبعا مثل ما تلاحظون لي جوا، نرفع ال breakpoint و execute. ها هي، نفتح الملف، ناخذ ثاني getaway، نعمل له clear other ونعلم عليه بالقلم IMF، ونفتح season جديد. نرجع لل season الاول، ال IQ، نمسح ال7 ونعمل 8 execute، نمسح ال8 و9 execute، 10 execute، 11 execute، 12، عفوا 12 execute. نجي هنا نتأكد على هذا ال response، عفوا ال request وال object to update ال message okay. مثل ما تلاحظون ال message okay، هذا ايضا okay. نتأكد ال IQ 14، 12 عفوا، ونكمل بالعد 13 execute، 14 execute، 15 execute، 16 execute. اخوان نظرا لطول الوقت راح اوقف الفيديو او عندي كم IQ وارجع لكم. ورجعت لكم اخوان بعد ما كررت لحد 148 IQ ببرنامج تكرار الماوس. طبعا ما كررت هوايه حتى النتائج تكون مضمونه قدام عينكم. مثل ما تلاحظون كل هذا كرار وجمع في ال season الثاني. بعد ما نكمل نغلق، نفتح season جديد ونعمل refresh للمزرعة. تعمل refresh للمزرعة وإن شاء الله النتائج تكون مضمونة 100%. راح أعمل refresh. عفوا اخوان، فالشبكة شوية عندي نت ضعيف. لا تنسون الاشتراك بقناتي في اليوتيوب ووضع like للفيديو والانضمام لمحترف مزرعتنا السعيدة هكر زاد مساعدات، طبعا اللي هو جروبي تلاقون به كل ثغرة جديدة وكل ملف ان شاء الله جديد. هذا جروبي اشعارات، احصل على اشعارات. هذا جروب محترف مزرعتنا السعيدة، كل المنشورات اعطيها، تعطوها احصل على اشعارات. طبعا محترف مزرعتنا السعيدة هكر زاد مساعدات هو جروب خاص للمزرعة السعيدة فقط، المزرعة السعيدة. نتأكد من المزرعة، refresh فقط بين ما تبدي. انا حوقف الفيديو بين ما تبدي وارجع. ورجعت لكم اخوان بعد ما عمل refresh للمزرعة. ندخل للحظيرة، عفوا، طبعا التصوير اللي هو 901 سلطعون موجود ويانا. نكتب السلطعون وان شاء الله تكون النتائج مضمونة. مثل ما تلاحظون 1009، من 901 الى 1009. طبعا ال IQ طبعا قليل وطاني كم واحد بيهن error، فانتوا اذا الشبكة عندكم قوية وان شاء الله عندكم برنامج تكرار الماوس تسوي فد 200 300 IQ راح يزودك كثير كثير من السلطعون. طبعا انا عندي 901 فراح يزيدك، اذا انت تبيع انه ترجع تكرر 148 IQ راح يزيدك كثير، فانا عندي 901 راح يبدي يزيد على كيفه. وال IQ لا تنسون قليل انا سويته. اذا عجبكم الفيديو لا تنسون like والاشتراك بالقناة لكل جديد وحصري، والانضمام لجروبنا محترف مزرعتنا السعيدة هاكرز المساعدات والاشعارات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.